قول لي بقى انت بتعمل ايه؟ انا عارف ان انت بتعمل كتاب جديد تقريبا. اه ايه بقى؟ بص يا صبحي، وانا بعمل حاجه يعني، عشان لو عايز الخص لك انا بعمل ايه في الحياه. ايوه. انا دلوقتي شغال عند نفسي، بسمع اي صوت جوايا بعمله. عايز اشتغل الشغلانه الفلانيه هروح اشتغل. يعني انا مش من الناس برضو اللي بتقبل الشغل اللي بيجي لها، لا. انا لو عجبالي شركه معينه وانا عايز اخش اقدم لها سولوشنز، انا بذاكرها واحضر السولوشن وكل حاجه واروح اخبط عليهم. يا جماعه انا عايز اشتغل معاكم وانا بعمل كذا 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 كذا، وعايز اكون صنت في حته الفلانيه كذا كذا كذا. امم. نفس الحاجه بقى في اي اصوات داخليه خاصه بهوايات. فعملت باند مزيكا من سنه اسمه هايكل ميوزك ثيرابي، بنلعب موسيقى علاجيه وكده. هو ده اللي انت نزلت عملت حفله اه عملت حفله، جربناها صور؟ في ساقية الصاوي، جربت مع طريق باند نفس الفكره دي. بتعمل ايه بقى؟ وفكرته ان احنا بنقدم كونتنت مزيكا واغاني، كلام مكتوب فاهم، وكلام واقعي جدا، وكلام بيحل مشاكل، مش بس اهات ومش عارف ايه والحاجات دي كلها، لا. بس في النص بيبقى فيه سمول توك تشرح لك الكلام ده، وبتهيئك تسمع السولوهات اللي في المزيكا عشان تعرف تسمع مزيكا صح. اسمها ايه؟ ايه الباند اسمها الباند ايه؟ اسمها هايكل. يعني انا هاي؟ اسمي هيكل. هيكل. هاي بالانجلش، هاي هاي؟ هاي يعني سلام، اه. وكل بالانجلش يعني عائله. اه. بس صدفه يعني عملت ان هايكل دي فاهم فيبقوا الاثنين دورك اسم ايه بقى؟ واحد. انت بتعمل انت التوب؟ انا بلعب جيتار، وانا اللي بقول التوكس. حلو بلعب ده. جيتار وبغني كمان، فرونت بجد؟ مان. طب عايزين نبقى لا ما نسمع. انت فاتك كتير يا صوفي. انا حاسس ان أنا فاتني كتير قوي. مثلا مزيكا، وعامل كتابين، بعمل الكتاب الثالث اهو ان شاء الله ينزل يناير، المعرض اللي جاي ان شاء الله، اسمه ناقصين ربايه. اسمه ايه؟ ناقصين ربايه. مين هم ناقصين الرفاق؟ صحابي. لا كتاب برضو بيتكلم عن نقص التربيه في الصغر، يرفلكت ايه على الكبر. فالمدير السادي ده نقص ايه في الصغر، فاهم؟ الشخص فرط الحركه والاي دي اتش دي مش عارف ايه ده نقص ايه في المتصل، العصفوره بتاع الشركه ده نقص ايه في فاهم الحاجات دي. بتكلم بقى انت تحليليه. عمال انت مخبط في الدنيا كلها. يعني وكل واحد هيعرف اسم نفسه يعني، فاهم؟ كاتب ميم عين صاد انت الف، عملت كل كتابين واحد قبل هيعرف كده نفسه. صح؟ ايه عملت كتابين قبل كده صح؟ المعنى في طريقي الاولاني، آه. وده خد احسن كتاب ادب اعترافات في مهرجان الشرق، واتكرمت عليه من امير الشرق. والكتاب التاني من ملكة رانيا في الاردن اسمه الوصيه، وكان بيست سيلر ما شاء الله تبارك الله. برضو انا بكتب في حاجه اسمها ادب اعترافات، اللي هو انا مش بطلع انظر على حد، انا بطلع اقول لك مشكلتي وفاهم، والحاجات اللي انا لبست فيها، وما تلبسهاش بقى بالشكل الفلاني، ودي ملامحها، عشان وانت داخل لو لقيت الملامح دي اخلع. اعرف ان ده انت كده انت داخل هتخيش. على على حادثه. فده اسمه ادب اعترافات وبس. فاي حاجه انا بحبها بعملها الفتره دي يعني. طب ما ده حلو، ده بيخليك تتخطى الفشل. يعني هي دي الفكره كلها، ده الهدف من اللي احنا بنعمله دلوقتي. انا كنت متغفل برضو فاهم في معنى النجاح يعني بصراحه. برضو فاكر النجاح تعمل فلوس، تركب احلى عربيه وبيت ومش عارف، بس انت من جوه فارغ برضو فاهم. وبعدين معنى النجاح واتس نيكست. بالنسبه لي دلوقتي لا، ادركت قيمه واهميه انك تعمل بيت بجد، وايا كان هو فين يعني شكله عامل ازاي، بس بيت اسره، وتحضر للجرادويشن بروجكت الخطير اللي اسمه عيال. بالنسبه لي ده اعظم مشروع في الحياه ممكن الواحد يقدمه بالنسبه لي انا. في ناس تانية ممكن تقيسه بشكل يعني ماشي بس فده لو ما هو ده برضو عشان يصنع له مقومات، فلازم طبعا. انت تبقى شخص ناجح عشان تبقى قدوه لعيالك فاهم. لازم تبقى بتأمن فلوس كويسه برضو عشان تعيشهم في الحاجات، او تعلمهم التعليم اللي انت عايز تعلمه لهم، فبرضو عايز فلوس. عايز برضو تبقى مستقر فاهم، بيتك وعربيتك وعربيه مراتك ومش عارف ده برضو عايز دخل فاهم. عايز علم، ثقف نفسك. عايز حاجات كتير برضو، بس هو ده كل ده عشان يسيرف على صناعه البيت ده والاطفال والحاجات الحلوه دي.